السلام عليكم، مساكم الله بالخير. كلكم تعرفون مثل زلقت حبة الشمر يا بعد حي، لكن ما تعرفون قصتها. قصتها جميلة للشاعر بصري الوضيحي الشمري. الشاعر بصري من الشعار اللي يحبون الغزل، وهو رجل وسيم كما ذكره التاريخ، والبنات يحبونه. فبآخر عمره حب انه يتوب، عياله اخذوه وياهم الحج. المهم يوم قربوا عند الحجر الاسود وهم قاعد يطوفون، قالوا حق ابوهم تعال بنخليك تحب الحجر. وزحمة العالم وحريم رجال عند الحجر. يوم قرب بصري بيحب الحجر، اعترض له رقبة او خد بنت بيضة، فحب خدها وخلى الحجر. قالت للبنت حج يا شايب، قال يا بعد حي ابيها بالحجر وصارت فيك. وطلع مثل زلقت حبة الشمري. جاء واحد من عياله بيرجع الموضوع، قال تاه الشايب تاه. قال التايه اللي حججني وهو يدري ان غبار السنين ما محى خضار قلبي. قال بصري قصيته، قال التايه اللي جاب بصري قنه جدد جروح العود والعود قاضي، جينا نحج ونطلب الله جنة نعيم من يوم يبسى اللحاضي. يا ليت كانت حبتي في معنه، يوم العيون عن الغوام الغواضي، يا من يعاوني على وصف كنه اشقح شقاح اللاهقم بالبياضي. المهم خلص الحج، ويوم رد حق جماعته وربعه قالوا له ها يا بصري شلون الحج وياك؟ قال قصيته هم الثانية. قال يا ليتنا من حجنا سالمين، كانت الذنوب اللي علينا خفيفات، رحنا نبي نخفف ذنوب علينا وجينا وعلينا كثرها 10 مرات. أحو جميلة قصة الوضيحي، عسى الله يغفر له ويرحمه. وفعلا القلب الخضر ما له علاج، لكن نحاول ان نعالجه وناخذ اسقاطات من هذه القصة على واقعنا. ما تجيكم مقاطع لشيبان واحد هذرة لكنه ما نسى الصلاة وقاعد يصلي وهو مهذري، والثاني اللي خرف وقاعد يكبر ويذن. أيضا أذكر مقطع لشاب عسى الله يغفر له ويرحمه، بعد الحادث مباشرة قعدوا يحاولون يلقنون الشهادة، لكنه ما قدر يتجاوب وياهم، قاعد يغني. في مقولة جميلة تقول كالتالي: من شب على شيء شاب عليه. يعني اللي تعود عليه بشبابك راح تاخذه لك كبرت وياك. طبعا مش بالضرورة تكون هذه المقولة 100% سليمة، إن الله يهدي من يشاء، لكن أنت يجب عليك أن تبادر وتترك العادات السيئة اللي تمارسها. بالنهاية أسأل الله أن نشيب على طاعة وحسن عبادة لنا ولكم جميعا، وأن يغفر لموتانا وموتى المسلمين. اسمحوا لنا على الإطالة ونشوفكم على خير.